السلام عليكم. تصريح هام وخطير من جمال بالماضي يفاجئ به المنتخب الجزائري بعد خسارته أمام المنتخب الغيني، ويفجر مفاجأة كبرى بعد مطالبة الجماهير الجزائرية بعودة جمال بالماضي. شاهد ماذا قال. ولكن قبل أن نبدأ لا تنسى الإعجاب بهذا الفيديو والاشتراك في القناة ليصلكم جديدنا. بعد هزيمة المنتخب الجزائري أمام المنتخب الغيني على ملعب نيلسون مانديلا، فقد انهالت الجماهير الجزائرية بالمطالبة بعودة جمال بالماضي لتدريب المنتخب الجزائري. فقد صرح جمال بالماضي وأدلى بتصريحات نقلتها قناة الدوري والكاس القطرية، وقال: أنا حزين للغاية بعد هزيمة المنتخب الجزائري أمام المنتخب الغيني. هذه هزيمة أليمة للغاية، وخاصة أن هذه الهزيمة جاءت من المنافس المباشر لنا على رأس هذه المجموعة. فأنا خضت أول مباراتين في التصفيات مع المنتخب الجزائري، وحصدنا على 6 نقاط كاملة من مباراتين بالعلامة كاملة، ولكن أنا أحمل المدرب بيتكوفيتش هذه الهزيمة بسبب عدم ضم رياض محرز والبليلي وعدم مشاركة إسماعيل بن ناصر في التشكيلة الأساسية، وتألمت كثيرا بسبب هذه الهزيمة القاسية. وسأله الصحفي وقال له: هل لو الاتحاد الجزائري طالبك بالعودة من جديد لتدريب المنتخب الجزائري فهل ستعود أم لا؟ فرد وقال: أنا عقدي ما زال مستمر مع الاتحاد الجزائري، ولم يتم فسخ تعاقدي مع المنتخب الجزائري، ولو احتاجني الاتحاد الجزائري لتدريب المنتخب فلن أتردد أبدا، وسأوافق على الفور، لأنها هذه مهمة وطنية. فالجزائر هي من صنعت اسم جمال بالماضي، وأنا سأكون مساندا للمنتخب الجزائري في المباراة القادمة أمام المنتخب الأوغندي، لأن هذه المباراة هامة وفاصلة للمنتخب الجزائري. وسأله الصحفي وقال له: لماذا تبكي يا بالماضي؟ فرد وقال: أنا لم أبكي بسبب المنتخب الجزائري، فأنا سعيد من كل قلبي بفوز المنتخب الجزائري، ولكن لدي ظروف خاصة بسبب مرض ابنتي، فهي تعاني من مرض خطير ونادر منذ قرابة السنتين، واشتد عليها المرض في الآونة الأخيرة. وأتمنى من كل الجزائريين إذا كانوا يحبوا جمال بالماضي يدعوا لابنتي، لأنها في أشد الاحتياج لدعائهم الآن. فأنا جاءتني عروض كثيرة بعد رحيلي عن المنتخب الجزائري، ولكن أنا رفضتها جميعا من أجل الجلوس بجانب ابنتي في هذه الأيام الحرجة. وفي النهاية شاركونا بآرائكم حول هذا الموضوع، ولا تنسوا الإعجاب بهذا الفيديو والاشتراك في القناة ليصلكم جديدنا.